اسوي فيديو واتشكركم على دعمكم وكومنتاتكم الحلوة. رورو حياتي احبك وشكرا شكرا. فاطمة شكرا جزيلا. مريم دائما تدعميني، انت جدا لطيفة. ما اعرف منو هاي بس شكرا جزيلا، ال comment مالتك يخبل. شكرا، يعني ما اعرف شو اقول، خجلتيني واني دائما اتشجع بالدعم مالتكم. نوني شكرا حياتي، وان شاء الله نوصل وان شاء الله نكبر القناة بدعمكم. وتين يا جماعة وصلوا سارتي لأكثر عدد، انتي أكبر دعم إلي وأنا جدا جدا ممنونة إلك، شكرا جزيلا. وخلونا هسه نروح نسوي مشاركة ونكبر القناة، وأكيد راح أخلي بعد كومنتات، يعني ما كان عندي وقت أو ما جاي يصير مجال أطلع كل الكومنتات. عبو الزينة شكرا حياتي. سندريلا تموتين شكرا جزيلا، أحبكم.